الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا. ما شاء الله ما شاء الله. ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. ما شاء الله. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. يا ما شاء الله. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون
فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه الله ثم يهيج فتراه مصفرا ما شاء الله ما شاء الله ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما ما شاء الله إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه يا ما شاء الله فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين والله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم تقشعر منه